السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بناخد حلقة جديدة من قدرات كمي. عندنا أول سؤال بيقول لك 50% من س يساوي 20% من ص. أوجد النسبة بين س وص، يعني أوجد س على ص أو س إلى ص. ماشي يا جماعة، ده المطلوب عندك أهو. طيب نشوف كده عندك معطيات إيه. 50% يعني 50 على 100 من الس بتساوي 20 على 100 2% يعني من الص. تقرب 100 مع 100. 50 ضرب س بتساوي 20 ضرب ص. طب المطلوب مني س على ص، اهي س على ص هتساوي ولا 20 على ايه؟ على 50. مرجعش فاضية، يبقى عندي معنى اقول هنا س على ص تساوي 20 على 50، ترسل مع صفر يعني 2 على 5. السؤال الثاني: إذا كتب أحمد مقالة من 200 كلمة في 8 دقائق، ففي كم دقيقة يكتب مقالة من 375 كلمة؟ طبعا ده ضرب تبادل يا جماعة، ال 200 كلمة في 8 دقايق. طب 375 كلمة في كام؟ اعتبرها في س. هنا ضرب تبادلي، ليه؟ كل ما يزود عدد الدقائق يكتب كلمات أكتر. يبقى التناسب طرد يا شباب. يبقى أقول له س هتساوي ضرب تبادلي 8 ضرب كام؟ 8 ضرب 375 اسمة ال 200. طبعا لو اختصرنا يا جماعة 8 مع ال 200 هيدينا تحت ب 25 على الخمسة. اقسم كده على الخمسة وعلى الخمسة مثلا، أو اقسم يعجبك أنت براحتك. على الخمسة فعلى الخمسة 37 على الخمسة فيها السبعة وباقي معانا 2. يبقى عندك كده 25 على 5 فيها 5. 75 يا جماعة على 5 بتساوي 15. الحل عندي يساوي 15. السؤال التالي يا شباب بيقول لك آه، إذا كان عدد الطلاب 180 طالب، كم عدد الطلاب في الكلية؟ تلاحظوا هنا يا جماعة 30 وده 70، دي كلها 180. اطرح منها 100، إذا دي يا جماعة كام درجة؟ دي 80 درجة. طب عايزها بالأرقام كقيمة، كم قيمة؟ قلنا هو ضرب برضه تبادل يا شباب. ال 80 درجة من كل كام؟ 360 هتساوي كام من 180 طالب؟ اختصر مع بعض، يلا كده مع بعض. نقول مثلا دي على ال 180 فيها الواحد، على 180 فيها الاثنين، 80 على الاثنين فيها كام؟ 40. الحل يساوي 40. السؤال الثالث أو الرابع: أوجد محيط الشكل يا شباب. طبعا المحيط اللي هو المجموعة الأضلاع الخارجية فقط، الخارجي. هنا 7، دي 6، دي 5. طب وده كام وده كام؟ طالما يا شباب دي 6 ودي 5 أهو، إذا دي كلها على بعضها 6 زائد 5 11. طب هنا 7، إذا دي زائد دي تبقى برضه تساوي كام؟ تساوي برضه 7 يا جماعة. يبقى عندك المحيط هيساوي، تقول له 7 زائد 7 زائد، هنا طبعا ده قلنا 11 وهنا كمان 11، يعني 14 زائد 22 هيدينا 36. السؤال التالي يقول لك أوجد قيمة س يا شباب. أوجد قيمة س، تاخدها واحدة واحدة كاملة. أول معلومة عندي 30 درجة هنا، ده يساوي الساقين، إذا الباقي 150 أقسمه على 2 يبقى هنا 75 وهنا كمان 75. اللي يهمني دي عشان دي كلها على بعضها 180 أجيب منها س. طب هنا دي بكام يا شباب؟ المثلث الكبير كله 90 30، إذا دي 60. طب مطابق الساقين يبقى اللي باقي من 180 120 أقسمها على 2 60 برضه 60 يا جماعة. كل دي ب 180. اجمع لي 60 زائد 75 وطرحها من 180 يا جماعة. طبعا 60 على 120 وكمان 15 135 يا شباب. 180 ناقص 135 هيدينا 45. الحل ب 45. السؤال التالي: لما تلاقي المنظر ده يا جماعة كده يبقى عندك فرق بين مربعين. أفكه ازاي يا شباب فرق مربعين؟ أعمل قوسين زي بعض بالظبط أهون، وأحط الجذور بس. ده جذرها كام؟ 13 فقط. يبقى هنا 13 كمان، هنا 11، هنا 11. واحدة جمع واحدة طرح، أي واحدة براحتك. طرحهم باتنين. طيب جمعهم 24. 2 في 24 يساوي 48. كم عدد المستطيلات يا شباب؟ ده طبعا سؤال سهل قديم جدا. بتعمل إيه؟ أحب أقول له ده 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5. اجمع كله يدينا كام؟
لحد كده 6 10 15. طب كم واحد افق يا شباب؟ رأسي، قصدي رأسي واحد بس. اضرب واحد في 15 يدينا 15، حل ب 15. لو كان هنا اكتر من حاجه يا جماعه، مثلا كده هعمل كده مثلا 2، اقول له برضه واحد زائد 2 ب3 او 3 ب 15 وهكذا يا جماعه. ماشي. طيب ما متوسط عدد الطلاب يا جماعه هنا؟ تلاحظ عندك الارقام، يعني متوسط اول متوسط يعني مجموع الارقام على عددها، مجموعها على عددها. هتجمع بس عندك الارقام اهو، عندك انا 55 زائد 65، يعني دي يا جماعه دي الارقام اللي عندها علامات بس، زائد هنا 70 دي 70 زائد 75 زائد كمان 80. واضح كده؟ اقسم على كام؟ على عددهم كلهم خمس، اقسم على الخمس. هو الطبيعي تجمع كله وتقسم على خمس، بس الافضل انك تعمل ايه؟ اقسم الاول كله على خمسه يا جماعه، اقسم كله على خمسه. يدي لك هنا دي 11، 5 على 5 هتدي لك 13، 70 على 5 في 14 يا جماعه، 75 تبقى فيها 15، دي فيها 16 وجمع مع بعضه. طيب 16 و 14 ب 30، 15 و 13 ب 28. 28 زائد 11 يا جماعه هيدينا 39 و30 كمان، يعني 9 وكام؟ و60. طبعا طريقة الجمع والطرح الحاجات دي اللي ترجع لك انت براحتك، الانسب ليك اعمله. قارن بين هنا 1 سنتي وطول واو نون. ركز كده معايا يا شباب، واو نون اهو مطلوب ده عندك الجزء ده بس، الجزء ده. طب نجيب الحل ازاي؟ لو عندك خط كده يا جماعه هو طوله 7 سنتي، وخط كده 5، خط تاني كده 3، عايز الفرق اللي هو الجزء ده بكام؟ تعمل ايه؟ اجمع 2 زائد 5 وتروح من 7، او راح قلت 7 ناقص الفرق يعني. دي طبعا ب8 ناقص 7 يدينا كام؟ 1. يبقى ده يا جماعه بيساوي 1، يبقى هنا قيمتين مساويتين، يبقى ج. الحل ج. مصنع يستغرق 40 يوم لإنتاج أحد منتجاته إذا كان عدد ساعات العمل 8. طيب كم يوفره المصنع إذا كانت عدد ساعات العمل كم يوم؟ يعني 10 ساعات. التناسب هنا يا جماعة تناسب عكسي. ليه؟ كل لما أزود عدد ساعات العمل كانت 8 عشان 8 ساعات ده المنتج في 40 يوم، لو زودناها بقت 10 طبعا الأيام هتقل. التناسب هنا عكسي، اعتبرها س. هنا هضرب يا جماعة، مش لا استدلوا لي، لا هضرب 10 في السنة على طول. ب 10 ضرب س ب 10 س بتساوي 4 في كام؟ بتساوي 40 ضرب 8. تناسب كده ايه يا جماعة؟ عكسي. اقسم على 10 وعلى 10 بضيف على 4 بس، 4 في 8 ب 32. مسألة حسابية عادية جدا. هنا يا جماعة طبعا أبدأ من هنا أول، 1 زائد تلت. طبعا ده واحد من المقامات، أخليها كام؟ أخليها 3 على 3، أصبح 3 زائد 1 ب4. يبقى عندك الحل تلت اللي فوق على 4 على 3 زائد كام؟ تلت. هنا يا جماعة 3 تروح مع 3، أصبح ربع. ربع زائد تلت يا جماعة، واحد من المقام إزاي يا جماعة؟ هنا اضرب 4 في 3 ب 12، 3 ضرب 1 ب3 زائد إيه؟ زائد 4 يدينا 7. الحل بيساوي 7 على 12. حسابات عادية، أسئلة هدايا في الاختبار. صندوق به 4 كرات حمراء و3 زرقاء، 3 صفراء معلش، 5 بيضاء، مع احتمال سحب كرة غير بيضاء. غير بيضاء شيل بس البيضاء يا جماعة، طب كلهم كام؟ 4 زائد 3 7 و5 12. طب غير بيضاء يا جماعة شيل الخمسة يبقى لك 7، يبقى الحل 7 من 12. مربع طول ضلعه يساوي مربع ضلعه يا جماعة يساوي 4 سنتي. قارن بين 9 اللي هي مساحته يا جماعة، 9 محيطه عدديا، 9 ضرب يعني مساحته، المساحة بتساوي كام عندك؟ هتساوي 4 في 4 ب 16 ضرب 9. طيب محيطه يا جماعة بيساوي إيه؟ 4 ضرب 4 برضه، لأن 4 كل واحد ضلع من دول 4 4 4 4 لو جمعتهم ده كام؟ تلاقي كله كام؟ 16 برضه، يعني 4 برضه 9 ضرب 16، فدي تساوي دي، يبقى اختار ج متساويتان. أوجد زاوية الجزء المظلل يا جماعة دهيا. لو جبتها بالنظر كده، خلي بالك بالنظر بس. هنا لو لغيت دي ظللتها هنا يا شباب كده، أصبحت رسمة عاملة كده، وتبان من أول واحدة إن هي كام؟ 90 درجة. وكلامك صح، 90 درجة يا شباب.
طيب لو عايز اجيبها بالتفصيل نعمل ايه بالتفصيل يا شباب؟ عد كده معايا كم واحد دلوقتي. 1 2 3 4 5 6 وكمان زيهم 6 كمان يبقى 12. طب كلهم 360 الدرجة النص على 12 يا شباب. اختصر دي فيها 3 وحط الصفر. يعني كل واحد فيهم ب 30 هنا 30 30 30 يدينا 90 في الآخر برضه إجابة صحيحة. فحل بطريقة تعجبك. المهم تحل بسرعة وبذكاء. الطرف اليمين -1 اليسار -11 على 10 أس 3 يا جماعة. طبعا الأس هنا فردي. الأس فردي طلع من الإشارة بخليها بره يا جماعة. تطلع بره يبقى هيطلع سالب برضه. طب 11 على 10 يدينا كام؟ هيديني 1 وكسر 1 و1 على 10 و1 من 10 كمان. وهنا -1. طبعا -1 أكبر من -1 1 من 10 ده الأكبر. اختار ألف. ما مساحة أوجه متوازي الأسرات يا جماعة؟ ده هو الأبعاد 2 و2 و5. نعمل إيه يا جماعة؟ ها؟ عايز تجيب الأبعاد عندك مساحة مثلا تقول إيه 2 في 2 2 في 2. طيب مساحة الإيه دي القاعدة مثلا الأرضية. طب الجانبين الجنب التاني والجنب ده يا جماعة تضرب 2 في 5 و2 دي كمان في الخمسة عشان البعد التالت كمان. 2 في 5 يا جماعة. ده طبعا جبت إيه؟ هنا مثلا الأرضية الجنب اليمين الجنب اليسار وهكذا. اضرب كله في كام في الآخر؟ كله في 2. طب ليه في 2 في الآخر؟ عندي سقفين وعندي جانبين يا جماعة هنا وجانبين هنا. خد بالك أنت كده من الشكل. أنا هتجيب السقف والأرضية دي مرتين. الجنب اليمين والجنب اليسار الأمام والخلف وهكذا. دي اللي عندك كده 4 وهنا 10 وهنا 10 يعني 20 و24 يا جماعة. ضرب 2 يدينا في الآخر كام؟ 48. فهمنا يا جماعة من هنا؟ لو عندك شكل متوازي الاتصالات اضرب كل واحد في التاني. اضرب 2 في 2 مره و2 في 5 مره. خلاص كده. و2 في 5 مره اضرب كمان. في الاخر اضرب كله في 2 يعني عندك كل شيء مرتين. او كمان نقولها 1 اس صفر. اي حاجه اس صفر بتساوي 1. التاني يا جماعه -1 هنا نروح مع موجب 1 -1 مع 1 برضه يدينا برضه في الاخر 1. يبقى ج القيمتين متساويتان. ج. كم عدد مربعات الشكل يا جماعه هنا؟ طيب عشان يا جماعه نكمل الشكل ده افرض هو كام الشكل كامل بالمنظر ده كده مثلا. الشكل ده كامل كده. عندي كم مربع احسبها ازاي؟ اقول له هنا 1 زائد 2 زائد 3 زي ما الأستاذ بالظبط بس ده مربع تربيع تربيع تربيع. يعني هيدينا يا جماعه هنا 1 زائد 4 زائد 9 في الاخر كله ادينا كام؟ 14. كله ادينا 14. طيب ده لو هو كامل. طب بس عندك ده ناقص يا شباب. ده كده هنا ناقص مش موجود اصلا. الجزء ده مش موجود. طيب يعني عندي ايه اللي اتأثر؟ يبقى عندي المربع ده غير موجود. ده واحد غير موجود. تمام كده. المربع الصغير ده يا جماعه برضه نفسه مش موجود. يبقى كده 2. المربع الكبير مش موجود برضه. اطرح من ده كله 3 يا شباب يدينا في الاخر كام؟ 11 مربع. اختار 11. الشكل الثاني بيقول لك الدائرة تمر برؤوس مربع طول ضلعه 4. ده 4 يا جماعة. أوجد طول نص قطر الدايرة. طيب ده يا جماعة أهو قطر الدايرة. طب ده مربع. دي 45 ودي 45 طبعا. يعني ده 4 كمان. صح؟ ده 4 يبقى ده 4 يبقى ده 4 جذر 2 اللي هو قطر المربع. وبرضه هو نفس قطر الإيه؟ قطر الدايرة في نفس الوقت. يستطيع أحمد شراء 25 كرة. فإذا خصم ريالان للكرة يستطيع شراء 5 كرات إضافية بنفس المبلغ. يعني المبلغ لا يزيد ولا ينقص. كم كان معه يا شباب؟ هنحل السؤال ده إن شاء الله بالتجريب. نجرب كده يا شباب. طيب هو 250 اشترى 25 كرة. الكرة واحدة بكام؟ مثلا نقسم على 25 ونشوف الدنيا إيه؟ 10 يا جماعة. ب 10. طب لو خصمنا ريالين يبقى الكرة 8 ثمنها كام؟ 8 ريال. طب 8 في 25 ب 200. من 250 ادينا 50 يا جماعه. ال 50 دي اقدر اجيب بيها كمان 5 كرات. طبعا نقدر ولكن هيكون في فرق في الفلوس. في هنا عندنا فرق في الفلوس. تمام كده. طب هنا مثلا يا جماعه نجرب كده 300 برضه على 25 هيديني 12. لو خسرنا من دي ريالين يبقى الكره ثمنها كام؟ ثمنها 10. طب 10 في 25 ب 250. طيب فرق 50 يا جماعه لسه 50 دي
اعرف اجيب بها 5 كرات كمان، ايوه 5 في 10 الباقيه بتدينا ايه؟ 50. اجمع كله يدينا كام؟ 300. يبقى الحل عندك الصح 300. قارن بين طول باء ج، باء ج يا جماعه اللي هو ده، وطول كمان الف ج. باء ج يا جماعه اللي هو والف ج ده. طيب اقارن ازاي؟ الضلع الكبير يقابل زاويه اكبر، والعكس يا جماعه برضه العكس برضه. طيب باء ج يقابل كام؟ باء ج اهو يقابل هنا كده على طول 50، يقابلها 50. طب الف ج يقابل كام؟ الف ج يا جماعه اللي هو ده بيقابل الزاويه دي كده. هجيب دي ازاي؟ دي كلها 180، 180 ده برضه 50 يا جماعه، 50 برضه. اذا متساويتان، اختار ج. طبعا لو اختلفت اختار الضلع الاكبر يقابل الزاويه الايه؟ الاكبر. 4 أس 3 في 4 أس 3 في 4 أس 3 يا جماعه، 3 أس العكس، 3 أس 4 في 3 أس 4 نعمل ايه؟ بسهوله جدا نجيب ده. ده عباره عن 81 في 81 في 81. مش هحسب طبعا بس عشان اديك المنظر بس. 4 أس 3 عباره عن 64 يا جماعه، 64 في 64. طبعا معروف ان الطرف اليمين اكبر من اليسار، صح؟ اختار هنا ايه؟ الف كما الاولى اكبر. جذر، قبل ما احسب يا جماعه السؤال ده طبعا انت عارف بقول لك مثلا ايه؟ جذر صاد في جذر صاد بيدينا ايه؟ ما تحت الجذر صاد. فهنا كل اتنين يطلع بره جذر بواحده يا جماعه، دي مع دي يطلع بره جذر بواحده. هدينا كده جذر، طبعا جبت الجذر الاولاني خلاص، لو طلعوا بواحده بقى 81 في 81 كمان الثاني. طب مع بعض يطلع بره الجذر بكام؟ بواحده. الحل ب 81. اللي عايز يحسبها طبعا يحسبها، هياخد وقت كبير في الحسابات، لكن هي كده افضل. بقول لي اوجد ناتج 1 زائد 10 زائد 100 زائد 1000 زائد 10000 ناقص 100. من البدايه كده يا شباب يبقى عندك 100 موجب و100 سالب، راح مع خلاص خلصنا منها. طيب عندك 10000 و1000 ب 11000، 11000 خلاص كده. وعندك هنا كام؟ 11 11000 وكام؟ 11000 و11. إذا كان 10 قطع في الديت، في سؤال قبل كده عدى ولا لأ؟ معلش السؤال ده عدى مني. بيقول لي هنا أوجد المتوسط يا جماعة دوت. طبعا يعني متوسط مجموع العدد، مجموع القيم على عددها. نقول هنا مثلا زائد، وهنا زائد يا جماعة اهو، وأقسم على الكام كله؟ على عددها اللي هم 3. طب نجمع كده مع بعض بشكل ذهني. 12 و13 ب 25. طيب 25 75% و25% بواحد، يعني 26 يا جماعة. كل 26 زائد كمان 16 هيدينا كده كام؟ 42. اسم التلاتة يديني 14، والحل بيساوي 14 يا شباب. يبقى المتوسط مجموع القيم على عددها، انما الوسيط هو اللي في النص على الترتيب. بيقول لي هنا اذا كان 10 قطع فضيه زي قطعه ذهبيه يساوي قطعه ذهبيه يا جماعه. طب ما نطير واحده من هنا مع واحده من هنا بقى دي 2، يبقى الاثنين ذهبيه بتساوي 10 فضيه، يعني الواحده ذهبيه هتساوي 5 فضيه، صح؟ طب قارن بين واحده ذهبيه اللي هي 5 وهنا 5 يا جماعه متساويتان، اختار ج. سؤال حل لنفسه طبعا، هدايا في الاختبار. مربع طول قطره، اروح راسم مربع بسرعه كده يا جماعه اهو. مربع طول قطره 2 جذر 2، رسمه بداخله دائره تمس اضلاع المربع. المهم نرسم واحده كده، نحاول تمس اضلاع المربع زي كده شبه اهو. ما مساحه الدائره يا جماعه؟ المساحه بتساوي ايه؟ ط نق تربيع، ط نق. يعني الفكره هنا اجيب نص قطر مين؟ الدايره. طيب ده كل ده قطر مربع ب 2 جذر 2، اذا ده 2 وده 2، صح كده؟ يعني الطول ده كل ده ب2، نص القطر بواحد. طب واحد تربيع بواحد، واحد طه يا جماعة، الحل بواحد طه، اختار طه. ما الحد السابع؟ هنا يا جماعة لازم يكون حافظ طبعا، اللي يحب يجيبها يزود كل مرة العدد، مثلا هنا 3 كل مرة زيادة جيب براحته، هيطول شوية. طب الحل حلو بالقانون، بيقول لك ايه القانون؟ الحد النون يا جماعة ألف نون بتساوي الحد الأول زائد نون ناقص واحد في د اللي هي ايه؟ مقدار الزيادة اللي عندك. فالحد السابع بتساوي الحد الأول اللي هو 35 زائد نون ناقص 7، نون هو 7 يا جماعة ناقص 1 ب6، مقدار الزيادة عندك بزود كل مرة 3، يعني 35 زائد 18 بيديني 5 8 طبعا 3 يا جماعة و50، اختار 53. طبعا السؤال شكله يخض، هتحسب ده كله ازاي؟ لكن لو ركزت شوية في السؤال
هتلاقي ان الطرف اليمين نفسه هو اليسار يا جماعه بالظبط، ده نفس ده، حاجه طرح نفسها بدنا صفر. اوجد مساحه الجزء المظلل يا شباب. طيب المظلل عشان ده بقول هنا اذا كان مساحه المظلل يساوي 12، اوجد مساحه المستطيل. جميل جدا. طيب السور مساحته بتساوي كام؟ بتساوي الطول في العرض. الطول عندك اهون، الطول عندك 8، العرض مكتوب يا جماعه. اجيب العرض. طب اجيبه منين؟ من المعطى اللي عندي ده. طيب هنا عندي شكل اسمه شبه منحرف. شبه منحرف ده مساحته بتساوي نص مجموع القاعدتين، القاعده الاولى زائد القاعده الثانيه في الارتفاع. طيب ده كله قلنا بيساوي 12، هو قال 12، يبقى نص معانا يا جماعه. القاعده الثانيه 2 زائد 4 ب6 في عين يساوي 12. نص 6 3، 3 في كام ادينا 12، 12 في 4 يبقى دي ب 4 يا جماعه، ارتفاع ب 4 خلاص. يبقى المساحه عندي بتساوي 8 ضرب 4 ب 32. إذا كان النسبة بين الرجال إلى النساء 2 إلى 5 يا جماعة، والنساء 30، ونسبة الرجال للأطفال 2 إلى 7، قارن بين عدد الأطفال و25. نعمل إيه؟ ناخدها واحدة واحدة. قال لك الرجال إلى النساء 2 إلى 50 صح؟ 2 إلى 5، دي رجال دي نساء، والنساء ب 30 يا جماعة. عشان أجيب دي أعمل إيه؟ ضربنا في 6، اضرب هنا كمان في 6 يا جماعة، يبقى عندك دي ب 12، الرجال ب 12. طيب نفس الكلام هنا، قال لك إن الرجال إلى أطفال 2 إلى 7، طب الرجال لسه جايب الوقت بكام؟ ب 12، ضربنا في 6، اضرب ده كمان يا جماعة في 6 هيدينا 42، يبقى الأطفال 42 أكبر من 25، أختار ألف. السؤال الإجابة الأولى يا جماعة. السؤال التالي، 3 زجاجات سعتهم 5 لتر، سعة زجاجة منهم 3 لتر، يبقى اللي باقي 2 لتر، عملت توزيع على زجاجتين. طيب بقول لك هنا السؤال، أوجد سعة إحدى الزجاجتين يا جماعة، علما بأنهم إيه؟ متساويتان، يبقى واحدة واحد والتانية واحد، يبقى واحدة منهم بتساوي إيه؟ واحد، كده هما يساوي واحد. محمد وخالد معهم ترمومتر كتاب، عدد كتب خالد تزيد عن عدد كتب محمد 150. مع كتب محمد يا جماعة، مع كتب محمد هنعمل إيه؟ هنجرب. مثلا قلنا محمد لو هو محمد 200، يبقى خالد تزيد عنه بكام؟ ب 150، يبقى محمد 350. إذا جمعتهم مستحيل يجيب 800. طب 300 يا جماعة وكمان 150 يعني 450، برضه مستحيل يديك إيه؟ 800. طب هنا 325 نزود عليهم كمان 150 هيدينا كام؟ لو زودنا مثلا 150 يا جماعة هنا، أدا 5 5 و2 7 1 ودي 4 475، اجمع كده مع بعض هيديك كام؟ 800. يبقى الحل عندك 325 بالتجريب. التجريب يا جماعة طبعا أحد الطرق اللي بتحل بها معظم المسائل. هنا نحل بأكتر من طريقة يا شباب، بس الطريقة الأسهل والأسرع أحول التمانية دي إلى 2 أس حاجة، طبعا أخليها 2 أس 3، أساس زي الأساس اطرح الأسس، يعني هتساوي 2 أس س زائد 1 ناقص 3، يعني س ناقص 2، ده بيساوي 2 أس 4 ناقص كام؟ س. أساس بيساوي الأساس، يبقى الأس يساوي الأس، يبقى س ناقص 2 بتساوي 4 ناقص س. أودي س الطرف الثاني يا شباب بإشارة موجب، أصبحت 2 س، وهذا 2 الطرف ده مع الأربعة 6، اقسم على 2 س تساوي 3. بحل بسيط جدا. 6 أعمدة وكل عمود به عدد من الصناديق أقل من العدد الذي قبله. اللعب بالألفاظ زي ما في السؤال ده بيضيع ناس كتير. طيب قال لك أهو كل عدد أقل من الذي قبله، تمام كده؟ طيب إذا كان العمود الرابع 5، اعمل لي كده مثلا 5 صناديق أو 6 زي ما هو قال، 6 1 2 3 4 5 كمان 1. قال لي يا جماعة هنا الصندوق الرابع 1 2 3 4 فيه 5، طب كل واحد يقل عن مين؟ طبعا ده الصندوق الأول الثاني الثالث الرابع. كل صندوق يقل عن الذي قبله، يعني ده 5 يقل عن اللي قبله بواحد، يبقى دي كانت 6، ودي كانت إيه؟ 7، كانت 8، هنا 4 طبعا بيقل، وهنا كان 3. السؤال بيقول لي كم عدد الصناديق؟ اجمع كله يا جماعة، اجمع كله. السبعة مع 3 بيدينا 10، الستة مع 4 بيدينا 10 كمان، دي كمان بيدينا كمان 13، يبقى 20 و13 33. قارن بين 1 وناقص 9 من 10، طبعا دي بتدينا 1 من 10، وهنا 1 من 10 أصلا يبقى متساويتان، اختار ج، اختار ج يا شباب.
21 ناقص 82 أس 18. هنا 52 ناقص 82 أس 17 يا جماعة. طبعا ما تحسبش حاجة، لا تحسب شيء. الناتج هنا يطلع عندك بإيه؟ بالسالب، صح؟ سالب أس رقم زوجي يطلع في الآخر موجب. هنا يطلع برضه بالسالب وأس رقم إيه؟ فردي يدينا سالب يا جماعة، سالب. فدايما ده أكبر، يبقى اختار ألف. القيمة ألف يا جماعة، صح. إن الزوج الموجب دايما أكبر من أي إيه؟ سالب. نرجع لورا ليه؟ دي عملية حسابية بسيطة جدا يا جماعة. هون حسابية بسيطة. طبعا الضرب قبل الجمع والطرح، فالجمع خليه زي ما هو. قول مثلا 1/10 زي ما هي يا جماعة، زائد اضرب 1 في 2 ب2. أجمع علامات، هنا بعد رقم، هنا بعد 2، يبقى هنا بعد 3 يا جماعة. 1 2 أهو كمان 3. تمام كده. زائد 2 من مين؟ تحت مين؟ 2/10 زي ما هي. اضرب دول في بعض، 1 ضرب 4 ب4. الفاصلة بعد كام؟ هنا رقم هنا رقمين، يبقى بعد 3. أدا 1 2 3، يبقى 4 من 1000. زائد 4 من كام يا جماعة؟ من مين؟ نجمع كده يلا. اللي فوق جزء من 10 اللي هو 1، جزء من 100 أهو 2، جزء من 1000 2. طب هنا نفس الشيء برضو، 0 فاصلة جزء من 10 2، جزء من 100 4، جزء من 1000 4 يا جماعة. لو أضرب كله في 1000 فوق وتحت العلامة تروح مع بعضها. لاحظ 122 نص 244، يعني هتساوي نص. الحل بيساوي نص. 5 أس س ناقص س، طبعا س ناقص س بصفر. طب أي حاجة أس صفر بكام؟ 1. قارن بين يا جماعة س وصاد هنا في الشكل دون، س وصاد. طبعا أي مربع لما تعمل كوزة كده يبقى دي 45 يا جماعة، ودي 45 برضه. دي بالمثل 45 45 يبقوا متساويتان. أختار ج. عمر هدى بعد 9 سنوات يصبح مثلي، يعني مثلي ضعفها. مثلا ضعف الخمسة يبقى 2.5. العشرة كانت إيه؟ 5 و5. طب يقول لك هنا عمرها بعد يصبح مثلي عمرها بعد كام؟ 3 سنوات. هنعمل ايه يا جماعه؟ حل ازاي؟ الحل التجريبي. اجرب. 12 اهي، 9 سنوات اصبحت 21. طب بعد 3 سنين اصبحت كام؟ 12. هل ده ضعف ده؟ لا طبعا ما ينفعش. طب جرب هنا يا جماعه، يلا 3 بعد 3 سنوات تصبح 12، زود 9 هنا كمان زود 3، يبقى كام؟ 6. هل ده ضعف ده يا جماعه؟ ايوه ضعف، يبقى ده الاجابه الصح. شوف كده الفكره يا جماعه، اللغز اللي عندي. اذا كان كل عدد تربيع الذي اسفله، تربيع الذي ايه؟ اسفله. يعني مثلا يا جماعه الاربعه دي تصفيل ده، الاربعه معلش انا اسف، تربيع اللي تحتها عين، اذا العين بتساوي 2. طيب والاربعه تربيعها كام؟ 16. ادي ب 16. طب ايه كمان؟ نجيب الصاد ازاي؟ قال لك وضعف الذي على يساره. ضعف يعني فعلا الاربعه يا جماعه ضعف الاثنين. طب هنا دي ضعف دي 8. أوجد الجذر التربيعي لمين يا جماعة؟ س ص ع، يعني الجذر التربيعي س اللي هي عندك 16 ضرب 8 ضرب 2. طيب 2 في 8 ب16، يعني 16 يا جماعة في 16 هيديني الجذر كام؟ يطلع في الآخر بكام؟ واحدة منهم ب16. الحل 16. وزع الرجل مبلغ من المال، أعطى الزوجة الربع والبنت السدس والولد الربع. طبعا عندك ده ربع وده ربع، يعني نص. زي ده كمان سدس. تمام كده. وتبقى معه 4000 ريال. اشوف دول كام يا جماعه؟ دول اصلا كام؟ لو جبت واحد من المقامات هضرب ده فوق تحت في كام؟ في 3. اصبح على 3 على 6، يعني هيدينا 4 على 6، يعني بتساوي 2 على كام؟ تلتين. دي زينا يا جماعه تلتين، يعني الباقي هو التلت. يبقى يعني تلت العدد، تلت س هو نفسه كام؟ ال 4000. العدد كله كام يا جماعه؟ اضرب الطرفين بس في 3، يبقى العشرين كله المبلغ كله 3 في 4 ب 12، وحط الاصفار يبقى 12000. 15 موظف في دائرة حكومية قسموا إلى لجنتين. لجنة 10 موظفين، لجنة بها كام؟ 8 موظفين. طبعا تلاقي الناس مشتركة بين اللجنتين. كم مشترك بينهم يا جماعة؟ نعمل إيه؟ طبعا هم كلهم 15. إجماع لل10 مع ال8 وتراح منها 15 أو يدينا 18 ناقص 15 يا جماعة، يدينا 3. يبقى عندي إيه؟ 3 أشخاص موظفين مشتركين في اللجنتين. نفس نظام شكل الفين برضه حل بيها عادي، شكل الفين. ما عدد المربعات التي يجب تظليلها حتى تصبح النسبة
4 إلى 5 يعني إيه يا جماعة؟ كل 5 أضرب منهم 4. طب دي مثلا أول 5 أهي، محتاج كام واحدة؟ 1 2 1 2 3 4 يبقى 4 من ال5. طب هنا محتاج كام؟ 1 2 3. اجمع كله 5، محتاج 5 ظلله. نحل ب5. السؤال ده طويل شوية يا شباب، طويل، ولكن هو هيتحل برضه، يتحل. بيقول لي هنا ما الوسيط؟ يعني ايه اول وسيط يا جماعه؟ يعني ايه وسيط؟ هو الرقم اللي في النص بعد الترتيب. الارقام عندك ما بين 1 لحد 6. طب عندك كام واحد في الحل يا جماعه؟ كام واحد بس نحل مع بعض؟ هذا 1 2 عد مع بعض 3. 3 وحيد يا جماعه. اقول له هنا ايه؟ 1 1 1. طب كام 2؟ هذا 1 2 3 4. 4 2 يا جماعه، 2 2 2 2. كام 3 يا شباب؟ هذا 1 عشان ما انساش حاجه بس. 2 3 4 5 6. 6 تلاتات. 3 3 1 2 3 4 5 كمان واحدة يا شباب. طيب كم 4 يا شباب؟ الأربعة أنا عندك كده واحد فوقهم الأول عشان ما ننساش. 2 تاني 3. 3 أربعات. جميل جدا. كم 5؟ 1 2. اكتب هنا معلش هنا 5 5 لا 3 1 2 3. طب كم 6؟ جيب مثلا من الأول. هنا مفيش، ما في هنا واحدة بس. 6 واحدة يا جماعة. طيب كيف هجيب يا جماعة الوسيط؟ أحسبه إزاي الوسيط؟ بنطير من الأول مع اليسار طبعا، نطير واحد من هنا مع واحد من هنا، بس هطول معانا. يبقى طور إيه؟ 1 2 3 مع 1 2 3. يلا 1 2 3 مع 1 2 3. طيب 1 2 مع 1 2 بالك كام؟ 3 أهم 3. كيف أجيب الوسيط؟ أقول له 3 زائد 3 على 2، يعني 6 على 2 يا جماعة ادينا كام؟ 3. الحل يساوي 3. ماشي يا شباب؟ الفكرة في الوسيط هو الترتيب. أوجد نسبة الزيادة يا جماعة بين عاملي كذا وكذا. السؤال ده برضه جميل مكرر كتير وغلط فيه وارد. دايما أجيب الفرق بينهم. الفرق بين الزيادتين 30 و 33 كام؟ 30 كانت 150، 125 و 150. الفرق بينهم 25. طب أقسم على كام يا جماعة؟ 25 دي على الأصل اللي جه الأول. اللي جه الأول 30 ولا 33؟ طبعا جه الأول 30 اللي هي كانت كام؟ 125. واضح؟ طبعا 100% أو اختصر أحسن. لو قسمنا على 25 على 25 يا جماعة ادينا 1 على 5. اضرب دي في 20 تبقى 100، في 20 تبقى 100. يبقى الحل عندك 20%. 20%. يبقى انا بعمل ايه يا شباب؟ بجيب الفرق وبقسم على الاصل اللي جه الاول. مكعب طول حرفه 2 وضع فيه مكعب طول حرف 1. ما الحجم المتبقي في المكعب الاول يا جماعه؟ هات حجم ده وهات حجم ده. الاولاني 2 يا جماعه، يبقى 2 في 2 في 2 بيساوي 8. طب الثاني كام؟ حرف 1، يعني 1 في 1 في 1 بيساوي 1. الفرق بينهم ايه؟ 8 ناقص 1 ب7. الحل عندك 7.